السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم أصدقائي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما في خير وصحة. موضوعنا النهاردة عن مشكلة بتقابل كتير من المربيين الفترة دي، بالأخص لأننا في موسم الإنتاج. المشكلة دي هي البيض الغير مخصب. هنتكلم عن كل الأسباب وطريقة حلها وازاي بقدر الإمكان نتفادى كل المشاكل دي. بس قبل ما نبتدي، اوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكوا اشعارات بكل جديد القناة بتنزله ان شاء الله. ويلا نبتدي موضوعنا بان احنا نعرف ايه الاسباب اللي ممكن تكون ورا البيض الغير مخصب. طبعا الاسباب كتير، هحاول اقول لكم عليها كلها، بس عشان تعرف ايه السبب فيهم اللي انت بتواجهه، ده بيحتاج منك كمربي ان انت اللي تكتشفه بمتابعتك وملاحظتك للطيور. لان ما ينفعش ان انت تبقى مربي عصافير وترميلها اكل وشرب وخلاص. متابعتك ليهم هي اللي بتخليك تكتشف المشاكل اللي هم بيواجهوها. انا كل اللي عليا ان انا بقولك الاسباب والحلول، ونتكلم عن اسباب مشكلتنا النهاردة. واول سبب من اسبابها هو عدم خبرة الزوج سواء الذكر او النتاية في الوضع المناسب للتلقيح بسبب صغر سنهم. والمشكلة دي حلها ان انت اما تختار جوز تختاره يكون سنه كويس للانتاج، او لو الزوج ده لسه انت موفقه وطالع من عندك مثلا وشباب، انك وانت بتدخله في المجموعة تحطه جنب جوز يكون كبير ومنتج عشان يشوفه وهو بيخصب ويتعلم منه. تاني سبب من الاسباب هو ضعف الحيوانات المنوية عند الذكر بسبب التغذية، او بسبب ان الذكر بيكون كبر في السن، يعني وصل لسن العجز ومعادش ينفع يخصب. وحل المشكلة دي ان انت تهتم بالتغذية والتنويع فيها اذا كان المشكلة بسبب التغذية. اما اذا كان بسبب ان الذكر كبر في السن، فبتبدل الذكر بذكر يكون سنه مناسب للانتاج وقريب من سن النتاية. ثالث سبب من الأسباب هي المجاسم البلاستيك. معظم الغواء أو بعض الغواء بيستعملوا المجاسم البلاستيك اللي بتيجي مع الإقفاص، والمجاسم دي بتكون ضعيفة، فلما بيجي الذكر يخصب بيقع من عليها، فما بتتمش عملية التخصيب كويس. وحلها ان احنا نبدل المجاسم البلاستيك بمجاسم خشبية ونثبتها كويس من الأطراف بحيث ان هي ما تتهزش. والمجاسم الخشبية دي كويسة جدا مش بس في التخصيب، ده كويسة جدا كمان في ان هي بتحوش عليهم بعض الامراض الفطرية. رابع سبب من الاسباب ان بعض الذكور والاناث بيكون الريش حوالين فتحة المخرج كثيف جدا، فما بيوصلش التخصيب للانثى كويس. وحل المشكلة دي ان احنا بنقص الريش حوالين فتحة المخرج للذكر او للانثى او للاتنين مع بعض لو المشكلة عندهم هما الاتنين، وبأمر الله بيبتدي التخصيب يتحسن وبتكون المشكلة اتحلت. ودي كده اهم الاسباب اللي ممكن تكون سبب في المشكلة. هقول لكم برضو على بعض الحاجات اللي بترفع نسبة التخصيب عند الذكر والانثى، واهمها هو الجرجير والبطاطا والبنجر والفواكه والشوفان والسبانخ والبرسيم وغيرها كتير من الخضروات، بس دي اهمها. ولازم تعرف ان التنويع في الحاجات دي والخضروات مش مهم بس للتخصيب، ده مهم كمان للأنثى وهي بتكون البيض. فالتغذية مهمة جدا وهي الحل لمعظم المشاكل اللي بيواجهها المربي. وبرضو من ضمن الحاجات اللي ممكن تساعدك هي الفيتامينات. انا كنت عامل فيديو عنها قبل كده، ممكن ترجع له وهتستفاد منه برضو كتير. ومن ضمن الأدوية دي هي الهيه سيلينيوم، هو ممتاز جدا في التخصيب وبيزود نسبة الخصوبة بنسبة 60%. بالنسبة للذكور الضعيفة بيزود تخصيبهم بنسبة 60% أكبر من النسبة اللي عندهم. وكده يكون موضوعنا النهاردة خلص. يا رب أكون فدتكم ولو بمعلومة بسيطة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، واشوفكم على خير الفيديو اللي جاي إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.